اجوا على البناء اللي نحن ساكنين فيه. اختي اخذت اولادها طلعت هربت على الاسطوح، انا ما طلعت، خبيت بالغرفة. طلعت الشرطة شايفينهم على الكاميرات المراقبة، لحقوهم وقبضوا عليهم واخذوهم، نزلوهم بالسيارات. القفص مثلهم مثل كانه مجرمين، مثل كانه عاملين ارهابيين.